تقضيها كده، والشباب مركزة مهيسة متمركزة على كل حتة متيسة. هزة فوق هزة تحت من تحت لتحت جامدة فحت، بتتشقط بتتلقط من شاب لشاب، بتتنطط فاكرة طريقها وبتخطط مش عارفة انها هتتشقلط. مش تهز ولا اجدعوز وتقولك عايزة عليكي لازم يخس، ولا الجلسات والبنتقرات ولا القصات اخر صيحة من كتر ما شافوا من فنانات بتتدلع بتتشخلع. طبعا على الشاشة بتتمرقع على كل رجل بتتدلع، كفاية تقليع ولا التطبيع بقى كده للبيع كلها تقطيع، بتتخدع بتتلدع ويقولوا العيب في المجتمع، اللقطة الحلوة بتتقطع كل الهدوم بتتقلع. يا ناس حرام كتر الافلام رجالة شوف ده جيل تعبان، لازم تلاقوا حل لكل شيء واقف قبل ما ينام. تحت هناك وهنا رجالة غلبة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يخلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. على بالنا وقفتونا فوق لتحت هناك وهنا رجالة غلبة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يخلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. على بالنا وقفتونا متشخلعة في قلبي دادي مربعة، ادب وذوق من عيلة فوق والسمعة ايه مسمعة، واللبس ايه مودرن ولا عايزني البس بردعة، ولا المودرن خلى الشباب كله رجله مخلعة، بنطلون يسقط فوق ايه باضي واتفرج يا اللي انت فاضي ما قالك وطبوي نيجي بعد اذنك رايحة نيجي، وتلاقيه مبسوط فيها وراضي. بابا وماما عادي مش ذنب الحلوة انها مولودة جسمها جري بالزبادي، صعبان عليا يا عينيا مش عارف ابص حواليا، مفيش حاجة متغطية عصر شلح بحرية، اصل الغرب علينا سيطر والدين مبقاش يتقدر، كل اللي الحلوة عايزاه انها تتدلع وتتمخطر طول النهار في معاكسات، وبتسأل طب ليه انا بالذات هو احنا ايه مش مخلوقات، هو ده كل البنات من فوق حجاب جواه وش منور الله عليك، من تحت فيديو كليب اسمه اتفرج على السوكسيه. من فوق لتحت هناك وهنا رجالة غلبة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يخلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. على بالنا وقفتونا من فوق لتحت هناك وهنا رجالة غلبة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يخلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. على بالنا وقفتونا. اول الحكايه لما تبتدي من سن الخطر وتبص لنفسها في المرايه ما تعرفش ايه اللي حصل، واحده واحده تكتشف البنت ان هي كبرت، تقعد تدقق تتفرج على الحاجات اللي طلعت. طبعا اول طلب اسمح يا مامي نجيب لبس، مش هتفرق بادي ولا جنس المهم يبقى سكس، وبعد كده طقم والبس وتبرفن وتدلع، ويخرب بيت ابو الشباب اللي خلص هتولع. مامي بابي نام واتفرج واسهر على التي في، وابقى قابلني لو لقيت واحده لابسه فيه. الخطوه التانيه قال لي هيفا ونانسي ومروه ودولي، ليك الواوا بوس الواوا ولا مطرب حنبولي، قلعه ولا لابسه رايك زي رايي قولي، هتقولي لبس محجبات يا هنقولي. تعرف شاب معاه عربيه فلوس في الجيب وعيش هنيه، تفكير بنات بقت ماديه ده هو عزبه استغلاليه. فوق لتحت هناك وهنا رجالة غلبة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يخلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. على بالنا وقفتونا فوق لتحت هناك وهنا رجالة غلبة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يخلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. على بالنا وقفتونا. لا مش كده انا راجل وبلد بالنيدة، البنت مايسة على طول هايصة، طب ليه كل ده متعودة تقضيها كده، والشباب مركزة مهيسة متمركزة على كل حتة متيسة. هزة فوق هزة تحت من تحت لتحت جامدة فحت، بتتشقط بتتلقط من شاب لشاب، بتتنطط فاكرة طريقها وبتخطط مش عارفة انها هتتشقلط. مش هتهز ولا اجدعوز وتقولك عايزة عليكي لازم يخس، ولا الجلسات والبنتقرات ولا القصات اخر صيحة من كتر ما شافوا من فنانات بتتدلع بتتشخلع. طبعا على الشاشة بتتمرقع على كل رجل بتتدلع، كفاية تقليع ولا التطبيع بقى كده للبيع كلها تقطيع، بتتخدع بتتلدع ويقولوا العيب في المجتمع، اللقطة الحلوة بتتقطع كل الهدوم بتتقلع. يا ناس حرام كتر الافلام رجالة شوف ده جيل تعبان، لازم تلاقوا حل لكل شيء واقف قبل ما ينام. فوق تحت هناك وهنا رجالة غلبة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يخلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. على بالنا وقفتونا فوق لتحت هناك وهنا رجالة غلبة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يخلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. على بالنا وقفتونا. متدلعة متشخلعة في قلبي دادي مربعة، ادب وذوق من عيلة فوق والسمعة ايه مسمعة، واللبس ايه مودرن ولا عايزني البس بردعة، ولا المودرن خلى الشباب كله رجله مخلعة، بنطلون يسقط فوق ايه باضي واتفرج يا اللي انت فاضي ما قالك وطبوي نيجي بعد اذنك رايحة نيجي، وتلاقيه مبسوط فيها وراضي. بابا وماما عادي مش ذنب الحلوة انها مولودة جسمها جري بالزبادي، صعبان عليا يا عينيا مش عارف ابص
حواليا مفيش حاجة متغطية، عصر شلح بحرية، اصل الغرب علينا سيطر، والدين ما بقاش يتقدر، كل اللي الحلوة عايزاه انها تتدلع وتتمخضر طول النهار في معاكسات، وبتسأل طب ليه هنا بالذات، هو احنا ايه مش مخلوقات؟ هو ده كهن البنات، من فوق حجاب جواه وش منور الله عليك، من تحت فيديو كليب اسمه اتفرج على السوكسي، من فوق لتحت هناك وهنا رجاله غربة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يغلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. عيب بقى وقفتونا. من فوق لتحت هناك وهنا رجاله غربة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يغلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه عن اعصابنا طلعتونا. عيب بقى وقفتونا. اول الحكايه لما تبتدي من سن الخطر وتبص لنفسها في المرايه ما تعرفش ايه اللي حصل، واحده واحده تكتشف البنت ان هي كبرت، تقعد تدقق تتفرج على الحاجات اللي طلعت. طبعا اول طلب اسمح يا مامي نجيب لبس، مش هتفرق بادي ولا جنس المهم يبقى سكس، وبعد كده طقم والبس وتبرفن وتدلع، ويخرب بيت ابو الشباب اللي خلص هتولع. مامي بابي نام واتفرج واسهر على التي في، وبقابلني لو لقيت واحده لابسه فيه. الخطوه التانيه قال لي هيفا ونانسي ومروه ودولي، ليك الواوا بوس الواوا ولا مطرب حنبولي، قلعه ولا لابسه رايك زي رايي قولي، هتقولي لبس محجبات يا هنقولي. تعرف شاب معاه عربيه فلوس في الجيب وعيشه هنيه، تفكير بنات بقت ماديه، ده هو عصبه استغلاليه. من فوق لتحت هناك وهنا رجاله غربة جنس الناعم جابوا العيب من عندنا، يغلطونا بعد ما بهدلونا دوخونا، امال هنعمل ايه